بسم الله على بركة الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مشاهدات ديالي الفنات، المشاهدين ديالي الفنين، كاين اللي داخل الوطن كاين اللي خارج الوطن. كنتمنى لكم التوفيق والسعادة ويرحم ربي بالشتاء والجمعة مباركة ونهاركم مبروك. ندير معكم طاجين ديال المعيز ديال اللحم العنزي. عندي بصله، جوج بصلات قطعين دورات، عندي القوق، عطريه، حبه ديال البطاطا، جلبانه، مطيشه محكوكه، حبه وحده، قزبر وزيت العود. خلاص هي باش غادي ندير الطاجين ان شاء الله بجد الله. كنتمنى الاعجاب ديالكم. دابا هي داك اللحيمه شرملتها، داك التوابل، طشه محكوكه مع قزبر، عطريه مليحة، شوية زيت العود، شرملتها مزيان، ودرت البطاطا والبصيله من التحت وصفت اللحيمه. من بعد انا درت القوق والجلبانه، انا نخليه يطيب على خاطرو. الطاجين ديالي دابا هو هذا، ها هو طاب وجد. شرب المريقه اللي كنشاركو معكم، الحمى ديال المعيز، القوق والجلبانه، وطاب وتشحر على حقو طريقو. رافقتو بالشليضه ديال الخيار والخس والمطيشه زويتنات، خبيز ديال الدار. ايوا هادشي اللي عطا خوتي، اللي عطا الله خوتي، انا كنشاركو معكم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، ومع السلامة خوتي، والله يعاوننا ويعاونكم. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.